سالي لي لولو، قبل ما نبداو لا فيديو ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك ولي جيم ولي كومنتير. نستناكم، يلا نبداو بسم الله. السلام عليكم خياتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، والصلاه والسلام على الحبيب المصطفى. اليوم دون زي نوفيل فيديو جيتكم بحاجه اللي تحبوها كامل. جيتكم بالكوسميتيك اللي ديتو معايا في جهازي، حتى وعندي انا قلت لكم عندي عام و5 شهور ان شاء الله، بروشينمون ديجا ندير 5 شهور. مي مازال الكوسميتيك اللي ديتو مازال عندي. سي فري كو كاين بزاف دي برودوي خلاصوا لي وكامل، مي مازال عندي. حتى شوفوا هذا الباني اللي راه معمر كامل، سيت عمرته لكم باش نوريكم. درت لكم هذا في الباني اونوزي. هذا لو باني صراحه ماشي هذا اللي ديت فيه لي برودوي كوسميتيك تاعي، انا ديت في حاجات واحد اخرين. ليسونسيال هاد الباني اون غوزي ديتو بور لي شال تاعي، هكا استفتهم. لا حبيتو ولا كتبوا لي تحت في الكومنتير كيفاش ديتهم وكيفاش ديكوريتهم، ندير لكم ماذا بيا. قبل ما نبداو لا فيديو ما تنساوش تعملوا سبسكرايب وتضغطوا على لا كلوش اللي راهي من تحت باش يلحقكم كل جديد. تدعموني حبيباتي باش تكبر لاشين تاعنا وتكبر لمتنا ان شاء الله باذن الله. الحاجه الاولى اللي ديتها سييت باش ندي كلش من كلش، فهمتوا؟ ديت انا بزياده. هذه انا كي راني نعطي لكم لي زيدي ماشي اوبليجي باش ديروا كيف معايا، نو. تاخذوا دي زيدي ومن بعد نتوما تسيو تطوروهم. معناتها الا ديت انا هذيك سي فغي كو نقول لكم هذه الحاجه مليحه، نعطي لكم توب وفلوب، هذه من عندي سي سور. حاجه دوزيام وشنو هي que je préfère انا تدي كل حاجه منها. باغ اكزومبل لي شامبو ماشي اوبليجي تدي 6 7 8، راكم معايا؟ تدي دو غام ولا تكفيك، باسكو ما تجي تكمليهم تشري حاجات واحد اخرين كابابل ما يجوش عليك، كابابل حتى وتكوني والفتي ديجا هذاك البرودوي مي بالك مع لي ماش. حنايا كما تعرفي حنايا نبدلو شعرنا مع لي تانتو كامل راح يتبدل. ودوك نقول لكم انايا الغلطات اللي درتهم باش تتفاداوهم كامل. حاجه واحده اخرى نقول لكم انايا كوم لي شامبوان ديت 3 غام. ديت لا غام دوف، ديت لا غام ماكسي. على واش ديتها؟ باسكو على جال كنت دايره لي ماش. وديت فريكتوس. سي فري كو فريكتوس خلاص لي شامبوان تاعو مازال غير لابري شامبوان. علاش؟ باسكو كنت كملت قبل ماكسي باش جست الفريكتوس ومازال لي دوف على حالها. دوك نوريكم هاد الفريكتوس هذه تاع لافوكا. هذه نورمالمون هذه تاع لافوكا بالويل، ما على باليش هذاك الويل تاع واش، والله ما نقول لكم لا ويل دافوكا ولا نو، ويل دوليف نورمالمون. واش هي هذه هي في هذا البرودوي. مي شوفوا هدايا مقدمه نشكر لكم قليل، هذا بزاف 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 توب بزاف فريكتوس. اللي تشريه ماشي ندامه. تقولوا لي شحال؟ ما نقول لكم لا 49 لا 48 في هاد لو بري. با بلوس 49 40 48 هذه هي. فيه شامبوان وابري شامبوان، فيه حتى لو ماسك. مي انا كانوا عندي دي ماسك دونك سييت باش نيفيتي، دونك ديت غير هاد لي دو نورمالمون. ديت شامبوان وابري شامبوان. نبدا لكم بلي شامبوان. قلت لكم ماكسي سي بون خلاص لي حتى الفلاكون تاعو ما راهوش عندي، معناتها باش نوريه لكم جايين دي فلاكون هكا صغار ويتعبزوا من الفوق، مي بزاف هايلين. نروحوا الحاجات واحده اخرين، نروحوا لا غام تاع دوف. ديت دوف شامبوان ابري شامبوان حتى الجل دوش. حاجه اكسترا اوردينير ميم بور لا بو، يليسيها كلش لودور من كلش، سوا يليسي لك لا بو سوا لودور سوا. شوفوا انا لي جيل دوش اللي ديتهم ماشي كامل خساره، سوا تاع ليترونجي سوا لوكال. ميم دوك نوريكم واحد لوكال بزاف هايل نورمالمون راكم تسيوه بصح. نزيد نوريكم هنايا هاد لو جيل دوش لابري شامبوان تاعو بزاف فور، ميم تيتيليزيه مع اوتر شامبو حتى نورمالمون لو شامبو يتبع لابري شامبوان تاعو، بصح ميم تيتيليزيه مع شامبوان واحد اخرى يجيك على شعرك هكا توب، سورتو اللي شعرها ناشف. وشنو تاني؟ شامبوان. نجو للشامبوان، اذا كان شعرك ماشي فيه لا تنت راح يخرج عليك. فيه ل لي ماش ولا كي دايرت له لا تنتور
ما حش يخرج عليك، حيزبطوا يرجلوه هكا حتى ديري له لابخي شامبوان باش ينطلق هكا، باش نتفاهم معاكم ونعطيكم رايي معناتها. راح نعطيكم المصداقيه معايا شوفوا لي شان تاوعي كامل، نعطيكم مصداقيه ان شاء الله باذن الله، ما نكذبش على خياتي. فوالا هادو هما اللي قلت لكم. الجل دوش هايل، لابخي شامبوان كيف كيف لو شامبوان اذا كنتي دايره هادوك تخلط في شعرك غير ايفيتي. هذا هو الشامبوان دوزيام. بور لي شامبوان سي بون راني كملت معاهم. نروحوا لابخي شامبوان. هاد لابخي شامبوان بليتو لي جيل دوش هذا تاع مون صابون، اذا صبتوه سيرتو هذا شوفوا باش ديروا له الكابتور. هذا جاي مون صابون او لي، وشوفوا هنايا لي بيرل باتشولي، هاي باش ديروا لها الكابتور. هاد الجيل دوش شوف بقات لي شويه، بقات لي قزه بالك راهو هنايا، مي ما نحكي لكمش تبقى لودور تاعو توت لا نوي حتى الغدوه من داك ياك. واحد لابو تولي عندك لابو تاع بيبي. هذه دوزيام. تروازيام ما نقدرش نقول لكم. هذا بالنسبه للمون سافون هذا، يعني قلت لكم نشكر لكم فيه ونعاود تالمو بزاف هايل. هنايا نكمل مع هذا، نروحوا هذا جل دوش تايتي. هذا ثاني شوفوه بقيت لي فيه شويه بالك راهو هنايا ثاني. هذا اللي راهي مسيتو بزاف هايل. هذا تايتي تياغي. هذا بزاف بزاف لودور تاعو هايله. هذا ما يخليش لابو تاعك شغل دوس ولا، مي لودور تاعو هايله تشدلك توت لا جورني كيما حنا نقولوا. هذه هايله. انا ديجا هذه نديرها سيزونيير، ما نديرهاش كل يوم، ماشي نغسل بها كل يوم. وعندنا هذا فينيس، هذا لوكال. هذا شوفوا شحال هايل. هدايا غسلت به ما امنتش بلي هدايا لا مارك فينيس، تالمون لودور تاعو هايله. انايا نحب لودور تو سكي فاني، تو سكي كش نقول لكم فاني سيترون. نحب هاد لودور، ما نحبش فلور، لودور تاع لي فلور. بصح لودور تاع لي فروي ما نحبهمش بزاف. حتى هو دانييرمون جاب لي راجلي واحد جيل دوش، دوك نوريهولكم دو توت فاصون. جيل دوش تاع الرمان، جاتني لودور تاعو مليحه، بصح انا جو راني ناكل فيها شتو وحده تتقهم. ما نحبش بزاف لي غو تاع لي فروي. وشاكان سونغو، انا راني نعطيكم للناس اللي تحب هاد لي غو، اني نقول لكم بلي هادو هايلين. من غير لي جيل دوش اللي ديت معايا نيفيا، ديت وشنو تاني نسيت لي مارك اللي ديتهم، ديت بصح خلاصولي. قلت لكم انا عندي عام و5 شهور، ايماجين نغسل لا شاك فوا، دونك خلاصو. هادو هما لي جلدوش اللي قلت لكم بزاف هايلين. ونجو هنايا لي ديودورون. انا واش ديت معايا؟ ديت نيفيا، ديت دوف، وشنو تاني ديت البوتي مارسي وريكسونا. نورمالمون هادو هما. وكنت نستعمل سانكس. بون هذايا لو بوتي ميرسي، هذا ما متخلص لي، عاود جبت هذا ماشي دوف، هذا دول. هذايا غير كيما ما شريتو، حقيقه جاني كادو ما شريتوش. وهذايا نورمالمون ان ديودورون جوغ دو كور، معناتها بادي. هذه ديريها فوق الحوايج كي تكوني خارجه، ولا عندها واحد لودور هايله. نخلي لكم هكا باش اللي يحب يدير لها الكابتور. ولا ها هي كاميرون بورني، بصح ريحتها بزاف هايله، بزاف هايله. وهادو هما لي ميور ديودورون اللي بزاف هايلين. معناتها اللي تقدري تدي واحد الزوج ولا 3 ماكسيموم، ومن بعد تعاودي ترنولي باش تشري ولا يشري لك ولا ما على باليش. وهذا لي صابون بور لي مان. هذايا ديت اوليفيا. هذه من بعد نحكي لكم على لا مارك فارماسي، ماشي بوب وماشي حتى حاجه، فارماسي انا نستعملها. عندها واحد لي برودوي بزاف شابين، سورتو هذه جل ما، وعنده الفون دو تان بزاف هايله. ليسونسيال هذا فارماسي بزاف هايل. الحقيقه خلاص لي فلاكون الاول وجبت فلاكون زوج، ونورمالمون دوك حبسوه. هذا هايل، ما فيش بارابين، ما فيش لي برودوي
لي برودوي اللي يوجعوا بزاف هكا بور لي مان، اللي عندهم سنسيبيليتي بور لي مان كامل. وهذا ان جيل موسون، هذايا فوامينغ. هذا صراحه كان بروموسيون، هذا شريته من عرسي. شوفوا نوريكم الفلاكون الكبير، هاوليك هذا الكبير. شوفوا واش بقى لي منه. هذا نورمالمون كان يدير 50,000، 50,000 ولا ايه 50,000. كان هكا لاصق هذا في هذا، كان هذا معمر وهذا كيف معمر. حنا خلاص ليه شاك فوا نعمرو باش نديرو. هذايا ان جيل موسون، شوفوا كيفاش يجي هكا تابسي، وشوفوا كيفاش يخرج. هذا بزاف هايل صراحه، عنده واحد لودور هايله. كاين هذا وكاين الغوز. هذا ننصحكم به اللي تحب تشري منه ميم كوتيديانمون، ماشي شرط باش تكوني عروسه ولا. وبور لي كريم ديت دوف، ديت نيفيا، ديت فازلين. هذه بور لو كور وثاني بور فيزاج. هذه ديت نيفيا كير. شوفوا كاين هذه قلت لكم فيزاج وكور تاني كيف مع الفازلين، كيف مع دوف. استناو نوري لكم، نفتحها لكم ونوري لكم. هذه نورمالمون اني يوتيليزيتها. شوفوا واش بقات، وهذه مازالها انتاكت. مي شوفوا ديت بزاف هادو لي برودوي تاع لو لي. ديت دوف وديت واش ديت يا ربي، دوف ديت فلاكون هكا كبيره. المهم ديتو قولوا لي وراهم ما على باليش ولاهم في الدار ولا نسيتهم ولا تبحروا لي ولا والله ما نكذبش عليكم. ديتهم باسكو هادو تيتيليزيهم بالبزاف. معناتها نصيحه لكل عروسه مقبله على الزواج، تدي منهم باسكو هادو يتيليزي. وهاد لا فازلين فيغ خلونا من المارون، خلونا من كلش. هاد الفيغ هي لا ميور انايا بور موا. كاين اللي يحب هذيك كوكو كامل، بصح انايا بور موا لو فيغ هي الهايله. وشنو تاني نروح لحاجه واحده اخرى بور لي برودوي تاع الشعر. باينه بلي راح تدي ان سيروم نورمالمون. هاوليك وريتوكم الخطا اللي فاتت. انا ديت هذه اندريا دوتي، ديت هاد البواتي هذا اللي فيه لي فيتامين. هاد هو شوفوا نورمالمون الحبه واقيلا 5000 ولا ما على باليش دوكا شحال يديروا ل 4000. انا ديت هذه معمره كنت نيتيليزيها. ايسيت دوك تكثروا من هادو لي زويل هادو، هذا جوز الهند وكامل. علاش؟ باسكو نوريكم دقيقه. هاد الزيت، زيت اللوز هدايا بزاف هايل. شوفوا هاد لا مارك، هذا اللي جاي هكا تاع الزجاج. شوفوا نوريه لكم هكا، ها هي ماني نورمالمون هكا لا مارك تاعو. علاش؟ ثاني زيت جوز الهند نورمالمون كو شايفينو. هوليك هادو تيتيليزيهم بالبزاف. علاش؟ سورتو الا كنتي كيما قلت لكم لي ماش وكذا، كيما حنا نعرفوا العروسه الجزائريه بزاف تيتيليزي لي ماش. اللي ماشي بلي ماش تاني لازم لها هكا دي برودوي فيتامين بور لي شوفو. باسكو لي زهرمان راح يتبدلوا، ما تعرفيش الى الاحسن ولا الى الاسوأ. ليسونسيال تدي منهم باسكو راح تيتيليزيهم، ماشي اوبليجي تديك بزاف صوالح. انا نشوفوا ديت هذايا قلت على جال لي ماش. هادو بور لي شوفو كيكونوا هكا مشمبخين ابيمي، ديريهم باسكو جاي ليكيد دونك كي يكون مشمخ باش ديريه. هذا بيو، هذا حقيقه ماشي من هذا، اختي جابته لي من لا فرانس. دونك مازالو جديد صراحه، باسكو كملت الفلاكون الاول وهذا الفلاكون دوزيام اللي راني نيتيليزي فيه. هدايا طون طون راني نيتيليزي فيه. ماشي شوفوا جوغ مانيش اجور معاهم كوم تسقم شعري، باسكو انايا كنت عندي جست على واحد المرحله شعري كي درت له لي ماش، درت له باسكو بلاتين ما نحكي لكمش توخض لي. دونك بتي والحمد لله تسقم وراه ما شاء الله. اللي حبت الوصفه تاني تقول لي عليها نعطيها لها ماشي بروبليم. وشنو تاني؟ الزيوت ديت هذا ويل دو ماساج هذايا لا سونتور تاع لي جاسمان. خليكم هكا فوالا هكا باش تشوفوا. ديت زيت جونسون تانيت هذا لي بزاف هايل بور لو كور سورتو كي تخرجي من لا دوش. كوا انكور دونك نوريكم حاجه واحده اخرين. و بور لي سبلاش ولا لي بلوم. انايا وريت لكم الخطه اللي فاتت هذه. شوفوا كاين بزاف هادو لودور وكامل هذا في الارماف. انايا كنت ندي هذه اللي جايه هاد لو تور هذا جايه نوار. كي تخلصت نوار ولات اون ريبتور ديت هذه بصح هايله. هذه بور ماري بوكو بلوس سورتو كي ترجيها هكا. هضرت لكم عليها لا ديرنيير فوا.
ترجيها كتولي باريونتي. دونك تيتيليزيها سورتو في العرس، ما على باليش تيتيليزيها، ماشي ما عندهاش بلايص باينينها مليك. وشنو تاني؟ وهذه كوتيديانمون ديريها. شوفوا لا مارك فارماسي، قلت لكم انا لا مارك فارماسي بزاف نيتيليزيها. وشوفوا هذه مونغ ونوات كوكو ونورمالمون بيش، هذه بزاف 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 هايله. مالغري شوفوا فيها لي فروي مي عندها واحد لودور ما نقدرش نقول لكم بزاف بزاف هايله. انا نحبهم هادو لي بلوم هادو نحبهم. او هادو بوغ ما ورد بيان سور تدو منهم باسكو معليش ان فلاكون ولا. انا ديت زوج، ديت هذا اليس وهدايا كاليبل، هدايا بوغ لابو، هدايا كنت نديرو بوغ لو كور. نستعملهم بالبزاف ويعجبوني وما ورد تيتيليزيه بالبزاف. هدايا بوغ لا غام انشونتور، انا ديت منه. انا نحب هاد لو روج، هاد لو روج بزاف اكسترا اوردينير. لا لودور تاعو بزاف هايله. ديت كامل لاقام وخلاصت هذا. واش بقى لي غير التالك. و بوغ لي غوماج كامل شوفوا ديت ايفوليديرم. هذه ديت نورمالمون هذه لويل دارغون بزاف تاني هايله. الي ليمين كاع لي سيلول مورت في لابو كامل نورمالمون تعرفوها. ديت غوماج وديت ماسك وديت هذه كلين اند كلير. هذه بوغ توجور، هذه نورمالمون مبقاتليش بزاف. شوفوا واش بقى لي باسكو انا تيليزيها. وشنو تاني؟ وديت هدايا اللي بزاف هايل، هاد القناع تاع لارجيل فيغ بزاف هايل. يغلق المسامات. واللي تحب باش ندير لها الروتينات اليوميه هادو تاع لي ماسك تقول لي عليهم ماشي بروبليم. وبوغ لي صابوني نغسل به هدايا سواليس صراحه انا شريتو ليا فينالمون عطيتو للمسيو يغسل به وخرج عليه هايل ويحبو. حتى وشوف بقات له شويه مي قال لك خلاص يروح يشري واحده اخرى. هذه انايا درت بوغ لا بو ميكس. انا ما نحبش هاد لي برودوي، ما نحبهمش كوتيديانمون، نحب طون زون طون. هذا شوفوا لوكال سواليس هذا هايل شريتو ماشي ندامه باسكو بزاف مليح. وتاني تاع اني نقول لكم الحاجات اللي نغسلوا بها كوتيديانمون. هذه نيفيا كريم اند كير، هذه هي لا غام اللي ديتها نيفيا كامل. هذه لا بلو ديت كلش جيل دوش شامبوان ابري شامبوان لو ماسك. هذايا بوغ لا بو. ديت تاني بوغ لو كور. ديت توت اون غام تاع نيفيا. وشنو تاني؟ ديت هذا سلام بعد لكم هادو باش يبان لكم. ديت غارني هذا شوفوا قلت لكم باش ديروا ثاني الكابتور. هذا بزاف هايل سكاين اكتيف. هذا بفاز بزاف بزاف هايل. ردي ونحي من الضربه الاولى بالكوتون ديسك ما تزيديش تعاودي تولي. ديت هذايا وكم قلت لكم ديت توتين غام تاع لا مارك نيفيا. ديت هذه سو لا دوش نحي ديماكيي سو لا دوش. هذه تيتيليزيها تحت الدوش ديجا راهي مكتوبه وكلش. فوالا هايليك هنايا. هذه بزاف هايله. واني دايره تو تيب دو بو ثاني فيها فيتامين وكامل فيتاميني وكلش. ديت هذه البيانات نورمالمون كاين بزاف اللي يعرفوها. هذه بيانات كيما يعرفوا الفا كيما يعرفوا هاد لوت كولون. انا لوت كولون بزاف نحبها وكم مازال ما خلصتش معناتها ما زدتش شريت. مي انا هذه ندوش بيها صراحه. اني قلت لكم اللي تحب روتيناتي كيفاش نستعملها راح نوريكم كيفاش نستعمل بها. هذه في لافان تاع الدوش تاعي نيتيليزيها. واش عندنا لي ستيك. ديت دوف هكا. ديت دوف هذه باسكو كتتبع هذه كل وحده ديت لها الديودورون تاعها. ديت كيما شوفوا كيما ديت الديودورون ديت لي ستيك تاعها. وهذا واش بقى لي ايتيليزيتهم مديتهم كلش. تاني بور لا كريم هيدراتونت ديت هذه ديرمين. هذه نورمالمون كتدير 80,000 ولا 90,000 ولا نورمالمون في هاد لي بري. والله ما نسيت ميم لي بري الاخرين ما عطيت لكمش باسكو نسيت. قلت لكم عام و5 شهور ميم لي بري تبدلوا نورمالمون. ديت هذه شوفوا هذه شحال هايله. هذه معطر فيها الشب. هذه صراحه مانيش نديرها ما نكذبش عليكم بصح هايله سورتو في الصيف وكامل. درتها من قبل من بعد حبستها مانيش ندير كوم رانيش ندير بزاف فهمتوني. مي لو كان راني ندير راني نديرها هي باسكو بزاف هايله. واش ديت ثاني؟ وبوغ لي كريم هكا بوغ
لابو ولا اليدين، ولا ديت كريمه ما هذه ايفولي ديرم كامل، ديتها مع هذاك الماسك والغوماج وكامل. ديت لي فازلين، ديت كامل ديت لا فازلين هذه بلي كاروت، ديت ناتور بصح ما على باليش وين راها. هايليك دو توت فاسون، هايليك هذه ديتها تاع كل يوم. وهذه بوغ لي ليفغ، بزاف هايله صراحه، فازلين ما نقدرش نصبر عليها. وشنو ديت هذه لانجات دي ماكيون، هذه كونفور نورمالمون تعرفوا هذاني بزاف هايله، فيها لا دوسور وكامل. هذه كانت نوفو دوكا ما على باليش الا تبدلت وكامل، فيها فيزاج وليزيو. ديت لي كريم ديبيلاتوار، ديت فيت وشنو تاني ديت نوريلكم تاني وشنو ديت. هذه جيلات كانوا ان بواتي وقيله فيها 3 ولا ما على باليش، بزاف هايل تاني. هذا بوغ هذا ندير لكم عليها فيديو سبيسيال، ما نوريكم حاجات واحد اخرين. وشنو تاني بيان سور لي كوتون تيج. ديت هذه حبيت نوريلكم ديت كامل لي مارك بوغ لي دونتيفريس. ديت سوداين، ديت سينيال، ديت سينيال ناو هذيك تاني. وشنو تاني يا ربي، المهم ديت دي مارك هكا. و دوك راني نغسل بالسينيال كوم هذا الفلاكون تالي اللي بقى لي من الجهاز اللي ديته. هذه البواتي هذايا اللي تاع تاع البروسادون كامل. هذايا الحقيقه كنت حاسبه شريته، وكي بقى لي ديتو معايا، قلت اونكا و فواياج ولا ما على باليش نديه معايا باسكو يلم لي بروسادون دونتيفريس. ديت هاد لالاك، ديت هادي سنوناس، ديتها قلت لي ما تاع العرس الوالا، وسيرتو كي تكون في الاول تكوني روحي للعرس ولا فامي يحرضوك وكامل، دونك تدي هديه باسكو باش يبقى شعرك كيما تيريه. انا كنت نحب اندولي. ديت لي ستيغين هذا تاني فات مني وريته لكم، هذايا بندبوش بزاف هايل. وكون نقول لكم ملي شريته مازالو باسكو ندير دومي بوشون هكا وتنيتوايي تري بيان. هذا نورمالمون يدير 58 ولا 48 ولا عفسه كيما هكا، بصح هذا البندبوش بزاف هايل. ندوموندي من كامل البنات يشريوه، ليسونس يشوفوا الحرام اللي راني حطيته منا وراني حطيته منا ومنا. هذا هو اللي نورمالمون ديت بلا ما نسيت، ان شاء الله ما نكون نسيت لكم والو. هذا هو باش تبدو ديزيدي. نتمنى ان شاء الله عجبكم الكوسميتيك هذا، واعطوني رايكم لتحت، وجوزوا بسلامه البنات. باي باي.